اللي رفعوا راسنا وراس العرب. ألف ألف مبروك لعيون كل الأمة العربية وإلى الشعب السعودي بتأهل المنتخب السعودي لتصفيات كأس العالم. يا سلامي عليكم يا السعودية، يا ديار الشيم يا دار الأبطال، يا السعودية حيهم روحك الحية. نحمد الله كريم وحقق آمالي، السكك والشوارع فيك مضوية، وسط كل الملاعب صيتكم عالي، شايل البيرق اخضر رافع ايديا. مبروك ألف مبروك للشعب السعودي بتأهلك وللأمة العربية.